السلام فحلات ديالي والسلام العميرات ديالي، j'espère تكونوا bien، j'espère تكونوا بخير. صح غبت عليكم بزاف، بصح رجعتكم بالحوايج يعني اللي راهم tendance، اللي راهم 2025. دخلنا بعام جديد، ça fait longtemps اللي غبت عليكم بصح ما نسيتكمش. هاد الجبة اللي خرجت جديد جبتها لكم يعني بسومه، واللي راهي حابة يعني تخيطها بسومه parce que راهي بزاف غالية في الحوانت، راهي 300 mille ل 400 mille يعني وطلع. وانا جبتها لكم بسومه 260 الف عند وحده تخيط في بجاية. راح نخلي لكم الفيسبوك تاعها في التعليقات اللي راهي حابة ت contacter معاها، وراح نخلي même le numéro تاعها. هذه راهي تخيط غير في بجاية، يعني اللي تقدر تروح لعندها يعني ت contacter معاها ولا تروح لعندها، يعني عندها la voiture باه يعني تقدر تروح، parce que ما ديرش توصيل الله غالب. بصح راهي تخيط ما شاء الله، راهي غير 260 الف، يعني كيما قلت لكم في الحوانت تقدروا تلقاوها بصح ما راهيش مخيطه bien. كاين يعني حوانت وين تلقاو حاجة رخيصة بصح ما يتخيطوش bien. هذه عندها 260 الف و 400 الف. ما نكذبوش على روحتنا، هذه الجبة راهي بزاف شابه، راهي même tendance كيما راكم تشوفوا، تقدروا تلبسوها même في العيد وتلبسوها مور العيد. يعني كاين des fêtes وكاين على بالنا بلي كاين حفلات، كاين des fêtes، كاين بزاف يعني عفايس مور العيد، يعني حفلات مور العيد. هذه تاني شوفوا هاد la couleur شحال تهبل، انا خيطت هاد la couleur عجبتني بزاف. المهم البنات اذا صح تحبوني، parce que عندي بزاف ملي غبت عليكم، يعني المشاهدات نقصوا، السوايع تاعي نقصوا، ما عليكم غير ديروا j'aime لهاد القناة وديروا abonner لهاد القناة هكا باه ان شاء الله نرجع لكم بقوة بقوة بقوة. راح نجيب لكم دائما الجديد معايا مع اناقة وفخامه، دائما جديد. واش رايكم في هاد الجبة؟ قولوا في التعليقات، كاين اللي تعجبهم وكاين اللي ما تعجبهمش، قولوا كامل في les commentaires واش رايكم فيها. سلام.